بعض التصريحات كتكون يعني بشكل ارعن، المفروض الحكومه تتفاداها في هذا الوقت هذا، لان في واقع الامر ما كتبينش فقط غير عجزها وفشلها وكتبين تعنتها وتكبرها، وعلى انها في واقع الامر ما يهمها هو الصفقات، ما يهمها هو في اطار تضارب المصالح، ما يهمها هو انها دير بزنس في كل شيء. واليوم راه هو بان يعني هذا الشيء تعرى. وبالمناسبه اصيب امس شاب. السلام عليكم اخواني اخواتي. في هذا الفيديو الجديد تنشوفوا هذه النائبه البرلمانيه كانت هضرتها قاصحه وقالت كلام قاصح ما تيقولوش اي برلمانيه، خرجت لهم طول وعرض وكانت تسول شي اسئله زوينه. اخوان خليكم مع هذا الفيديو. انا بغيت في الحقيقه بعض التصريحات كتكون يعني بشكل ارعن، المفروض الحكومه تتفاداها في هذا الوقت هذا، لان في واقع الامر ما كتبينش فقط غير عجزها وفشلها وكتبين تعنتها وتكبرها، وعلى انها في واقع الامر ما يهمها هو الصفقات، ما يهمها هو في اطار تضارب المصالح، ما يهمها هو انها دير بزنس في كل شيء. واليوم راه هو بان يعني هذا الشيء تعرى. وبالمناسبه اصيب امس شاب في وجده باصابات خطيره، يعني ممكن تكون، ونقل الى الرباط وتم نقله الى الرباط. ما معنى هذا؟ معناه ان مستشفياتنا ما فيها والو، ان التمركز كاين عندنا في واحد المحور، وحتى هو بين قوسين ها هو تم نقله. واش من اشاره تم نقله؟ علاش ما تعالش في وجده؟ لان ما فيهاش الامكانيات. اذا حنا امام ازمه بنيويه وماشي فقط اشكالات يوميه السيد الوزير. وبالمناسبه بمناسبه الميزانيه، لما كنا تنقدموا اقتراحات ولا انتقادات كنتسماو عدميين، في الوقت اللي حنا اقترحنا في السنه الاولى ديال في عهد هذه الحكومه على انه ممكن يكون خصم في مشروع قانون الماليه انذاك اللي اصبح من بعد قانون الماليه، واللي بالمناسبه صوتنا عليهم كلهم بالرفض لانهم ما جاوش كيجاوبوا على الانتظارات، تخصم 4% من الميزانيه ديال النفقات اللي راه تيبان على انها الصحه اهم منها بكثير، على انها ديك 4% تمشي للصحه وتخلق لنا المناصب وتدعم الميزانيه. مع الاسف هذا الشيء كله قوبل بالرفض. ايضا اقترحنا اعفاء الادويه اللي المغاربه اليوم كيكتاويو بنراهم ما تيقدروش عليها، صوت بالرفض. اذا فينها الاراده؟ صحيح ان المساله هي اراده سياسيه، مع الاسف ان الاراده السياسيه غير موجوده. حنا هذه في السنه الاخيره ديال عهد الحكومه بمعنى اي حاجه جابتها راه هي كتجيبها في اطار حمله انتخابيه قبل الاوان، والا كان ممكن وكان من المفروض تنفذ البرنامج اللي جابت في اول سنه وتكون النجاعه ويكون الاثر على ارض الواقع. مع الاسف الاثر ما كاينش على ارض الواقع. ما نراه اليوم في مستشفياتنا هو بسبب غياب الاراده السياسيه وغياب النجاعه. حنا في فيدراليه اليسار الديمقراطي السيد الوزير نحمل الحكومه ووزير الصحه ومكونات الحكومه المسؤوليه الكامله عن هذا الوضع الكارثي. وبالتالي الحكومه اختارت نهج الخوصصه عوض الاستثمار في المستشفى العمومي، لان فضلت خلق الوكالات المجموعات الصفقات بدل تجهيز مستشفيات، ويكون عندنا المستشفى العمومي هو داك اللي فيه 5 نجوم بحال المصحات، ماشي نديروا 5 نجوم في المصحات الخاصه اللي كتمشي لها 80% من صناديق التامين ونهملوا المستشفى العمومي ونخليوه في الحاله التي هو عليها اليوم. جهلت كذلك اصوات النقابات، هادشي اللي تكلمتينا عليه، مكاتب الدراسات، حتى دوك الخبراء حنا تنعرفوا مكاتب الدراسات، في الوقت اللي قراءه الواقع خصها تكون قراءه موضوعيه بالوقوف الموضوعي والواقعي على ما يقع، وملي نجيبوا حلول نجيبوها تكون واقعيه وتكون مع الشركاء المعنيين ديال القطاع، النقابات، المهنيين، الحقوقيين، بدل انكم الحكومه الدعايه والاشهار والوعود الكاذبه لحد الان كنعتبروها كاذبه. والدليل هو انها لما بانت الاحتجاجات واجهتها بالقمع. كتحمل مسؤوليه الحكومه، والا يخرج رئيس الحكومه يقول لنا غير ذلك. الاحتقان اللي كنشوفوه اليوم في الشارع سيد الوزير ما هو الا نتيجه مباشره لهذه السياسات المتبعه اليوم. والمغاربه كيعرفوا على ان الحكومه مسؤوله على الافقار ديالهم بالغلاء اليوم، مسؤوله على البطاله اللي تجاوزات كل التوقعات، وايضا حرمانهم من حقهم في العلاج. الصحه
حق اولي. والدوله الاجتماعيه الا كانت اجتماعيه، وهذه اللي كنعيشوا دابا لا علاقه لها بالدوله الاجتماعيه، خصها تكون ضامنه للحق في الصحه. ما تعطيهاش، ما تسلعهاش، ما تصيفطهاش للي قادر يدفع اكثر، ما تعولش على القطاع الخاص. الشراكه عام خاص كانت مدخل لتسليع الصحه، الشراكه عام خاص كانت مدخل لتشجيع القطاع الخاص، الشراكه عام خاص كانت مدخل للبيع والشراء في المرضى، ماشي لحل مشاكل وماشي لاعتبار الصحه حق اولي. لهذا حنا غنقول لكم، لان الوقت قبل ما يبدا يقاطعني الرئيس، الاقتراحات انقاذ الصحه اليوم المفروض يكون، ما غنقولش ممكن، ولكن هو المفروض يكون. علاش؟ ولكن خصو اراده سياسيه حقيقيه. هذه الاراده السياسيه خصها تكون يعني متوفره وبالنجاعه اللازمه وبالوضوح اللازم. واولها خصنا نقطعوا اولا مع مسلسل تسليع الصحه. اليوم اللي وقع في المغرب تسليع الصحه، وحنا كنعرفوا هذا الشيء. كما نتوما كتعتمدوا على مكاتب الدراسات، الحكومه والسياسات والاختيارات القائمه معتمده على توصيات المؤسسات الماليه، وهي اللي كتقول للمغرب خاصك ترفع يديك من الصحه والتعليم، لانها كتعتبره مستنزف للميزانيه، وبالتالي خصو يتسلع وخصو يتكوميرسياليزا وخصو يولي سلعه كيتباع ويتشرى. وهذا واقع، ماشي انا اللي تنقولوا، راه تقارير كثيره كتقولوا. اذا ينبغي وقف هذا المسلسل ديال تسليع الصحه السيد الوزير، وفي هذا الاطار ينبغي سحب القوانين اللي شرعنت للخوصصه. ممكن تكون مصحات خاصه كاختيار اليوم كتفرض على المغاربه، ماشي كاختيار اللي بغى يمشي يتعالج يعني في ظروف خصها. اليوم كيتفرض عليهم لان تيمشيو للمستشفى العمومي ما كيلقاو فيه والو، كيمشي يبيع داكشي اللي عنده الى لقى ما يبيع باش يمشي للمصحه الخاصه. خاصنا ايضا رفع ميزانيه الصحه فورا، هذه غير قابله للتاجيل، ومن خصها على الاقل توصل 12% من الميزانيه العامه انسجاما مع توصيات منظمه الصحه العالميه. سد الخصاص، يعني ما غتقولوش لينا ما عندناش وهذا، حنا نقولوا خص يكون الوضوح والتصور الواضح والنجاعه. راه هادشي كيخصو يتفكر فيه. شحال هذا التوظيف والخصاص والحد من الهجره؟ لما بغيتوا تحدوا من الهجره راه درتوا ليه داك جاي كحل ليه عماه، جبتوا قانون اللي خلى الوضعيه واقفه ديال الطلبه الجامعيين في الطب والصيدله. ينبغي ايضا تجهيز وتاهيل المستشفيات العموميه بدءا من المستشفيات المحليه والاقليميه، وهذا الشيء ما غاديش تقولوا لنا تسويف حتى 2030 حتى 2027. اللحظه تقتضي ان هذا الشيء يكون عاجل. كذلك ضمان مجانيه العلاج خصوصا في الامراض المزمنه والخطيره. الناس مرضى السرطان كيعانيوا معاناه مريره اللي مع الاسف الحكومه ما عرفاش هذه المعاناه، لان هي قادره على تمشي للمصحات الخاصه وتعالج على برا. المسؤول الكبير بين قوسين لما كيكون تيعاني من مرض ما تيمشيش للمستشفيات في المغرب. علاش؟ لان عارف الامكانيات ما فيهاش، وهو عنده الامكانيات باش يسافر على برا. عيب وعار، لان هذا راه هو اللي كيشوه البلاد في الواقع الامر وكيبين على فشلكم. كما شفتوا الفيديو كان جميل، كان ناضي. الى عجبكم الفيديو اخوان خلونا شي تعليق زوين، لايك لهذا الفيديو يوصل لكاع الناس، واللي ما مشترك يشترك معنا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو القادم.